حالي انا دي فلوس اللي بدك اياها. اتفضلي اقعدي. اهدوا هيبقى اليوم لطيف. اتفضلي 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 اتفضلي. انت ازاي رفعتي عليها الشبشب؟ اتفضلي. انت ازاي رفعتي عليها الشبشب؟ يا نهار اسود وباين. ايه بقى خدت دهب وعايزه تمشي؟ فين الدهب يا ولية؟ حتى بنت بتتكلمي على مين كده؟ حتى بنت الدهب بتتكلمي على مين كده؟ حتى الدهب يا بنت الدهب بتتكلمي على مين كده؟ انا زينب بتتكلمي على مين كده؟ اسمعي اسمعي يا بنتي استني استني. ما بتقولي انا سراقه يا ولية. انا سراقه. ايه ده يا حبيبتي؟ ايه ده؟ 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 ثانيه فيفي. ده بتاع الشنطه. طب هنشوف. انا سرقه. انا انت بتوري لها الشنطه. وري لها الشنطه. لا وري لها الشنطه. وري لها الشنطه. بتاع الشنطه. وريها الشنطه. لا مش وريها الشنطه. ولا شنطه زين. اديها الشنطه. وريها الشنطه يا بنتي. وريها الشنطه. وريها الشنطه. اديها الشنطه. وريها يا بنتي. وريها الشنطه. وريها الشنطه.